السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اليوم هذا أول فيديو لي في قناتي المتواضعة. اليوم إن شاء الله نبدأ لكم إن شاء الله بالمبرجة أو البراج كما يقولوا بعض المناطق. بسم الله. نبدأ 3 كيلات شيشة، كيلة فرينة، كيلة سمن، مغرف عسل وشوي ملح، طبعا الغرس مدلوك في القرفة وما زهر. بسم الله نبدأ. هذه 3 كيلات. هذا السمن برك الله مش هذا. بسم الله. بسم الله. نديرو الملح على حسب الملح نديرو على حسب الذوق. بسم الله. بسم الله. بسم الله. حكونا محروح مليح مليح. هذه البرجة الله يبارك ما شاء الله شوشة وزينة ما شاء الله. يعني جربتها من قبل وعندها نتيجة هايلة ما شاء الله. خرج نتيجة هايلة. وزيتو مغرف عسل. انا كنت ندير السكر بصح دوكا كيتي العسل لقيت فيه البرجة تجي حمراء. نحرها مليح مليح نبسوها مليح. انا بعد ما محرناها نديرو كيلة تاع الحليب. هنا كيلة تاع الحليب يكون دافية يكونش بارد. بسم الله. بسم الله. هنا نلموها ونخلوها تشرب شويه ومن بعد نعاودو نرجعو. هنا نعاودو نرجعو نقطعها زيت الباكيت تاع الخميره نديروه عادي نورمال هكا. نعاودو ندخلوه في يعني نسيتو في البدايه. هذيك فيها والو. حاولوا ما نديركوهاش غير نحكموها بصباعنا برك. نعاودو نرجعو. بسم الله. اليوم هنا هاني كيف احنا نحلو الغرس نديروه في البوارسيلي يتحلى بسهوله. هكذا.
راه نديرو دائري. نحاولو كيف نعدلو بحيث يكون دائري، باش نحطو العجينه من بعد تكون دوك نعاودو نرجعو لكم ونشوفو كيفاه نقرصو العجينه. بسم الله. درك نبداو كيفاه نقرصو العجينه. هي بصعوبه باه تتقرص لانها مبسه بزاف، المهم نحاولوا معها حنا كيفاه نعدلوها و راح تجي مسكنه. نعدلوها بشوي. تاع الغرس نحاول نحط الغرس فوق العجينه. نعدلوها بشويه. يكون الغرس شويه مش داخل على العجينه. هكذا. درك نعاود نرجعو للعجينه الاخرى ونعاودو نرجعو نديرو العجينه الاخرى نوجدوها ونعاودو نرجعو. وهذه هنا درك درناها هكذاك شغل حطينا العجينه فوقها فرتتناها فوقها بشوي بشوي حتى ما صلحناها. درك نعاودو هكذا حتى نحصلوا على الحاجه اللي نحوسوا عليها.
مهم. نبدأ نقطع فيها. بسم الله. بسم الله. ما شاء الله تجي هشاشة ما شاء الله، جربوها وشوفوها وحطوها في الكومنتير شوفوها. بسم الله. قطع كاين اللي يقطعها بالطابع، وكاين اللي يقطعها بيدو كيما راني نقطع فيها انا، وانا نستحسن هكا خير. حاولي كيفاه تسقموها هكذا بعد تجيبوها. درك نطيبوها ونعاود نرجع لكم ان شاء الله ونعطيكم النتيجه النهائيه نتاعها. بسم الله. بسم الله. هاي النتيجة تاع النهائية تاع المبرجة. ها شوف كيفاش ان شاء الله مبارك ما شاء الله. ها وهذه هي النتيجة، هذه هي النتيجة. وش نقولكم، هذه هي النتيجة النهائية حبيبتي. ان شاء الله ان شاء الله يكون عجبكم الفيديو. ما تنسوش تدعمونا بزر الاشتراك وتحطوا اللايك، واذا جربتوها حطوا النتيجة نتاعكم في التعليقات وتهلاو في رواحكم حبيبتي. سلام.